حبيبي وصديقي وأخويا الإنسان المصري المربوط. أنا عارف إن أنت مربوط وبقالك شهور مربوط، وصديقي المصري التاني بقاله سنين مربوط. تعالوا لي هنا، بدنا كلام كتير عايزين نقوله. تعالوا الجماعة المرابيط كلهم يجوا لي هنا، والعرسان واللي مش عارف ايه يجون هنا. عايزكم ليه الإنسان المصري بس، الذكر المصري هو اللي بيتربط؟ ليه ما سمعناش عن واحد في فرنسا مثلا بيتربط؟ ممكن تلاقي واحد في فرنسا مربوط، هتلاقيه مصري مربوط مش فرنسي. هتلاقي واحد في أمريكا مربوط، هتلاقيه مصري. الأمريكان ما بيتربطوش. اشمعنى الإنسان المصري؟ هل الجن مستهيفه؟ هل الشياطين مستهزئين بيه؟ ليه الإنسان المصري بس اللي بيتربط؟ هو الراجل ده هفية ملوش أهل؟ انت قد ربنا قال البختك كده على طول، البعيد ما بيفهمش. ليه الأخت جمالات اللي متجوزتش ومتأخرة بقالها كام سنة هي بس اللي اتعمل لها عمل؟ ليه الست أم محمد اللي مخلفتش بس اسمها أم محمد مفيش مشكلة؟ اشمعنى الست دي عيني اللي اتعمل لها عمل؟ اشمعنى احنا بس اللي بيتعمل لنا الأعمال، واحنا بس اللي بنتربط؟ هل احنا بس اللي عندنا شياطين، ولا في طار بايت ما بيننا؟ حاجة تانية، أنا لو راجل ساحر وبعمل أعمال وأعرف أربط حد، أسيب ميسي وكريستيانو وبهشيمة ونجيب ساويرس والأمير مش عارف مين، وأروح أربط محمد النجار اللي هو في آخر الشارع؟ طب ما أنا يا عم أربط 1 مليونير وأقول له إن أنا هفكك وأخد لي 2 مليون 10 مليون. أروح أربط عبد الله النقاش ولا الدكتور عبد الصمد ولا أي حد، هيجي يفكني، هيجي يتفك ب5 جنيه ب50 جنيه، دلوقتي بقت مثلا 100 جنيه ولا 200 جنيه ولا 1000 جنيه. هو يعني الراجل الدجال ده عبيط قوي كده؟ اشمعنى احنا بس اللي بنتربط؟ هيجي واحد يقول لك ما هو عايزين حاجه من قطر، ومين اللي هيوصل لقطر؟ كريستيانو ولا نجيب ساويرس ولا مش عارف مين؟ يا عم الحاج، قطر ميسي موجود في العالم كله. الراجل بيغير التيشيرت بتاعه كل ماتش. الراجل يمكن لعب 700 ماتش ولا حاجه، يعني في 700 تيشيرت على الاقل فيهم عرق ميسي وقطره. تمام، تعمل عليه احلى شربة اعمال ووقف حال وربط وكل حاجة. يعني تيشيرت ميسي ده بيبقى مليان بهارات تخلي ميسي ده يلف حوالين نفسه. اشمعنى بس الاستاذ عبد الله مدرس الفيزياء اللي اتجوز السنة اللي فاتت هو اللي مربوط؟ قولا واحدا مفيش حاجة اسمها ربط. والراجل اللي بيقول انا مربوط ومش عارف، هو بيقول مربوط عشان يداري انه مش عارف. وعايز اقول لك يا حبيبي، كون انك مش عارف ده لا يطعن في رجولتك، ولا يطعن في شخصيتك، ولا في اي حاجة. ده جهاز مش شغال زي واحد نظره فيه مشكلة، زي واحد عنده مشكلة في المعدة، زي واحد عنده مشكلة في دراعه. كلنا مليانين مشاكل. انت المشكلة نصيبك جه في حاجة زي كده. ما ترميش بالك علينا بقى وتقول لي مربوط وتتهم الغلابة، الجن الغلابة ولا الشياطين الغلابة دولت ان هم اللي موقفين حالك. وبالتالي انت مش هتروح تتعالج. هتتعالج ليه؟ ده مشكلتك مع الجن والعفاريت. خلينا بقى ما نشوف الجن والعفاريت هيرضوا عننا امتى. مشكلتك عند الدكتور، سواء جسدية او نفسية، سواء عضوية او نفسية. ساعات بتروح تكشف الدكتور بيقول لك انت زي الفل، عضويا كل حاجة تمام، فانت بتقول بس هي ام محمد اللي كانت عايزين اخد بنتها هي اللي موقفة حالي. يا حبيبي لا، انت ربما مخضوض ان انت بقالك 20 سنة مستني انك تشوف حتة لحمة، فانت لما شفت لحمة كتير جالك صدمة بقى، ما قدرتش انك تقاوم الطيار اللي عليه عليك. فانت زي الشاطر كده تاخد بعضك وفي الخباثة كده من غير ما حد يعرف، وتروح لدكتور محترم يكشف عليك ويشوف مشكلتك ايه. وفي رجالة كتيرة بتبقى عارفة ان عندها مشكلة قبل الجواز. ارجوك ما تتجوز بنت الناس وتغلبها معاك. انا مش ضد حقك انك تتجوز، لا، انا بقول انك تعالج نفسك الاول وتعرف ان انت لائق طبيا ان انت تاخد واحدة تحبسها معاك عمرها كله بظروفك الصحية المش مناسبة دي. انا هنا مش ضدك، انا والله متعاطف معاك جدا، وعارف المشاكل دي مشاكل مؤذية نفسيا وبتكون محرجة، والدنيا بتبقى، انا عارف الحالة اللي انت فيه، فانا مش ضدك، انا معاك. انا بقول لك يا عم فكك بقى سيبك من الحوارات بتاعة المربوط والسايب والكلام ده، وروح شوف حاجة تتعالج بيها. ربما الفايجرا تنفع معاك، ربما مثلا حاجة علاج نفسي، ربما
حاجه كبيره ممكن حاجه صغيره، فانت لازم تطمن على نفسك، وعلشان تسعد بنت الناس اللي معاك دي او تديها حقها. وبقول لبنت الناس برضو لما تلاقي جوزك يقول لك مربوط، قولوا له لا، مفيش حاجه اسمها مربوط، احنا ناخد بعضنا كده ونطلع نتفسح، نروح المنصوره، نروح القاهره، نروح حاجه كبيره بعيد عن البلد عشان السمعه والكلام من ده، وتروحوا تتفسحوا وتقضوا يوم جميل كده، وتتغدوا بره كده وتدلعوا نفسكم، وتروحوا تعدوا على دكتور وتطمنوا على الراجل ده، تشوفوا الحل ممكن يكون ايه. اتمنى لكم حياه سعيده ما فيهاش اي ربط ولا فيها مشاكل زي دي. واتمنى لو حد يعرف حد بيربط كويس، انا نفسي اربط كريستيانو. انا ممكن اتصرف في التيشيرت في عرق، الراجل دوت اوفر وانا ومضايقني وموترني، فانا عايز اربطه عشان يتهدى ويقعد على حيله. انا مش من مشجعين ميسي، انا برضو مش بحب ميسي قوي يعني، بس رونالدو عامل لي ضغط عصبي كده، اوفر اوفر اوفر، عايزه يهدى يتهدى بقى، عايزين نربطوه ويقعد بقى كده ايه، يقعد على حيله شويه ونفكه تاني يا سيدي، احنا مش مفتريين، وانا هدفع انا الربط كله عندي. نشوفكم الفيديو الجاي.